pour export par exemple. بغيت نسول نو ما نديرش لامبور اكسبور وي لا انا او نيفو ديال لامبورطاسيون حيت انا عندي دو كليون الجيريان واحد من لو مواسات وانا مصيفطه ليه اون فاكتور برو فورما حيت شرح لي بان بدلوا لكم لي كود دوانيي ديال كل ارتيكل وي سي فري صح حنا كنديروا لا برودكسيون ديال لي بومب هيدروليك وي وهو مسكين كان كيشري من لاشين ودابا عرفتي بان لي فري ديال ترونسبور من لاشين اللهم الى غتختصر ديك 1000 اورو 1000 دولار في شي حاجه كتخلصها في ترونسبور خلصها في الترونسبور الاغلبيه رجعات لاوروبا باش تشري من اوروبا في الوقت اللي هذا المشكل ديال الاستيراد من الصين اثر على الجزائريين. الجزائر في ناط دارت ليهم صح ليا لا غلطه ديال نقول لك المعلومه لان قال لي هو اليومين هذا باقي كيتسنى مسكين باش تعطاه الرخصه باش يدير امبورتي لي بومب وي بان الجزائر اش دارت الاقتصاد ديال البلاد هذه باش تعرفوا العقل رغم ان داز الكوفيد رغم ان دارت لهم الشاك ارتيكل انت كتستورد الستيلوات وي الستيلو درت لك ان كود دواني واش دار بور لو ستيلو بور لو ستيلو اذا شنو دارت غادي نبدا نعطيكم داك المركز التجاري الرئيسي ولا ما عرفت سميتو كل مره غادي نعطي لواحد المجموعه ديال المقاولين اشنو غادي يستوردوا اذا مالي البومبات يلاه كيعطيوهم شويه بشويه الواحد جو فو بارل من لو موا د جويي انا راه عندي اون فاكتور برو فورما ديال جويي ديال ان كليون باش يدخل ان كونتونير ديال 40 بي ديال البومبات ديال الماء مازال ما وصلتوش النوبل تعطيه الاذن مازال ما وصلتش ما يعطيوه لا بتفهمي شوفي مدام شوف العقليه تاع الكازارنا هذه اللي عايشين فيها هي اللي تخلي هذه الحوايج هذه فهمتي. انا قلت لك انا شي توتال شغل العشوائيه كلشي ماشي بعشوائيه لهنا في الجزائر كل يوم قانون. انا شوفي باه نفهمك احنا نخدموا في الدومين تاع لي تكنولوجي وكلش عندنا بليزيور ستارت اب وكلش كنا الاخر شتي غير الكذب اللي هنا في الجزائر كانوا يكذبوا علينا احنا خسرنا دراهم خدمنا خسرنا دراهم بزاف من بعد بون قلنا ما فيهاش في الجزائر شفنا ديزانفستيسور من برا باه نشوفوا ديزانفست يلحق يقول لك بون راك تخدم في حاجه مليحه وستين بون سوليسيون بعد يلحق يقول لك نو في الجزائر ما نقدرش ندخل معك في الجزائر يقول لك انا في الجزائر ما نقدرش ننفستي في الجزائر باسكو نظام مغلق. خرجنا نعطيك مثال بعد خرجنا لبرا خرجنا الخدمه تاعنا كامل برا بون كنا في واحد البلاد في الافريك يعيطوا لي من الجزائر حرقوا عليا التليفون قالوا لي باللي دخلوا بون من لا بونك اللي تعيطوا لي عيطوا لي لا بونك في الولايه تاعي ومن بعد عيطوا لي من لا بونك في الولايه في البنك سنترال جور تاع الجي اسم المديريه اللي عيط لك باللي دخلتك انسوم من برا. انا قلت سي بيان بالك تخلي 1 مليون دولار ولا دخلت لي انسوم كبيره. عيطوا لي على جال 1000 اورو باه نجستيفي 1000 اورو منين دخلت 1000 اورو للكونت تاعي. تقولي لي هذه بلاد اللي رايحه عندها اقتصاد وعندها الو كي تسمعي حاجه كيما هذه دونك كي تسمعي باللي دايرين شاك ارتيكل دايرين له لو كود تاعو وجور كي تامبورتي غير هذاك الكود دواني تامبورتي غير هذاك الارتيكل. وتخيل الخبير المغرب ما كاينش هذا الشيء. المغرب عندك ان كود دواني لي كود دواني ديال شاك ماتيير ولكن استورد منين بغيتي تستورد من الصين تستورد بغيتي تركيا تستورد بغيتي اوروبا ما كاينش هذا لو ستيل. بلاتي نكمل لك دابا المشكل الجزائر. انا نزيدك حاجه اخرى الجزائر بغات دير حيت بحال شديتي الورده وبغاو يفتحوها بزز قالت لهم حكا بغينا نديروا التصنيع ملي كتبغي تلعب بالشعب ديالك كتستعملوه. قالت للمقاولين اش غادي ديروا نتوما ديروا مصانع هنا كما قلتي دابا انت جيبوا شي شريك من اوروبا. انا مثلا الشركه ديالنا نعطيك البومبه مشتته وانت ركبها في الجزائر. تخيل دابا انا كيفاش غادي ندير نعطيك ان برودوي ودير ليه كونت غادي نعطيك اون غارونتي على داك البرودوي. راه زعما داكشي اللي نايض ما هادشي ملي كنقول ما جيتي حيت شفتك كتهضر في الدومين داكشي علاش دخلت معاك فيه. دوك فاهمك انا زعما داكشي بغيت الشباب ملي تسمعونا كنهضروا انا راه ما كتهمنيش داكشي اللي واقع عندك كما قال ياسير في الاول بقى فيا اننا كيستافد منك هذاك اللي مستافده منك اوروبا اللي ما عمرها ما غتحطك في القيمه ديال الاوروبيين. هذا هو المشكل. كمل اخويا الخبير. شوفي نفهمك الاخت.
كلها مجرد شعارات. هذا الشعار تاع الصناعه ما كان والو. شوفي انا عايش في الجزائر. بون دوك حاليا مانيش عايش في الجزائر، دوك راني مسافر مي جوست فواياج برك. يعني عايش في الجزائر وشغل محتك بهذه الحوايج، وعندنا اطلاع على الاقتصاد وعندنا اطلاع ونعرفوا. شوفي بنعطيك في الصناعه ما كاين والو من 2019 ما كاين حتى حاجه زادت في الصناعه، ما كان حتى دوسي مشى في الصناعه، كلش كذب في الكذب. يجي يقول لك واش راهم دايرين لهم العفسه تاع استيراد السيارات. نعطيك يعني باش تشوفي كيفاش جماعه يعني الشعب الذليل الذل اللي عايشينه، الحلم تاعهم انهم يستوردوا لهم السيارات تاع الموان تروازون. من بالك دوك في 4 سنين هما يجيبوا بهم في الوقت، في 4 سنين هما يقولوا لهم نو دوك نستوردوا ما كان والو. الور كنت تحكي نتا على المغرب اللي صدرت في 2022 صدرت 400,000 سياره، صدرتها هذه ماشي استوردت. احنا الحلم تاعهم يستوردوا سياره تاع اقل من 3 سنوات. نحكي شوفي نحكي لك انا كي نهزو نقارنوا غير في شمال افريقيا، نحبوا نقارنوا في شمال افريقيا. انا غير نوريك باش ما يقولوش الاخوه راه كنكذبوا، حيت باغفوا ما غنوريكمش كثر، غنوريكم غير هذه انا لي صيفط ليه سي لا ليتر اللي صيفط له قونسيلا باش ياخذ الفيزا ديالو، حيت عطيتو نورمالمون، حيت عطيتو انا باش يدير الفيزا باش يجي لافوا. اون بليس راك عارف ملي كتكون عندك الفيزا ديال اون سوسيتي كتاخذ اون اني. الخبير يا الخبير شوف الخبير شوف، انا جاب لي ربي لو كان احسن تحكي على العصابه هذيك زعما انت لو كان تروح دير شركه في الجزائر، لو كان ما يحبوش هما زعما انت لو كان ما يدوش معاك بورسونتاج ما تقدرش تفتح شركه. هذه كاينه في الجزائر. بون شوف كاينه، ومانيش حاب ندخل انا في لي ديتاي باسكو صارت لنا حنا بعد وصارت لنا مع وزير، فهمت؟ دونك مانيش حاب ندخل في هذوك لي ديتاي باسكو بون مانيش حاب ندخل باسكو راح نضر جماعه اخرين، فهمتني؟ مي احنا صارت لنا مع وزير وين دانا 10 ملاير دوك شي 10 ملاير سنتيم اللي هي تقريبا نص مليون دولار، فهمت؟ تقريبا هي نص مليون دولار دهنا هكذاك باه نفهمك باللي انا كي نحكي ماشي زعما نحكي من هذا المنطلق ونسب في الجزائر باسكو انا برك نضريت. نو انا ماشي غير انا نضريت، انا نحكي لك باللي الجزائر اقتصاديا رايحه للهاويه، اجتماعيا رايحه للهاويه، من كل النواحي اللي راهم هما حاطين. شوف يا خويا، شوف خويا الخبير، نقول لك حاجه. انت راك عايش في الجزائر، تما ممكن يكون عليك خطر. شوف يعني لازم نفهمك، لازم تدير الامانه، لازم تكون شويه خايف. انت نفهمك لانك عايش في الجزائر، ولكن اللي عايشين في اوروبا ويكذبوا هذوك رانا نعرفوهم، يقول لك الجزائر راهي في كيفاش نمو، هذوك نعرفوهم، هذوك غير خدامين كلاب تاع الكبرانات برك. ولكن انت راك تحكي في الحقيقه، حتى ولو انك تريسكي بحياتك، تراك تريسكي بحياتك. يعني لو كان يحكموك راهي راحت عليك. شوف وهذه وعلى بالي صح. كمل. شوف نحكي لك سامر. شوف انا نحكي لك بون انا اللي ضرتني ماشي ضرتني انا نفسي انا ولا ذاك، باسكو انا بون طيحت نوض الحمد لله رانا نخدموا، خرجنا الخدمه تاعنا لبرا، تبى تلقى واحد يخدم كان يخدم خدمه حاجه مليحه بزاف ويخرجها لبرا، دونك هربنا جور تهرب الخدمه تاعك، دونك كل واحد يستفادوا منها، راح نستفادوا منها الدول الاخرين. والحمد لله رحنا الدول الافريقيه، ما رحناش لوروب، كان عندنا نروحوا لوروب، مي احنا حبينا نروحوا ثم اللي زدنا تاثرنا اكثر انك تشوف دول افريقيه خير من الجزائر، وحنا يضحكوا على الدول هذه الافريقيه، ثم تفهم باللي هذا الشعب هذا ما بقالوش، دونك انبطاح يعني شغل رقدوهم خدروهم لواحد الدرجه اللي مستحيل باه يعاودوا يزيد تقدر تشوف خير منه هكذا في الجزائر. دونك لا سيل سوليسيون في الجزائر مادام راهم يخرجوا هذو العباد الملاح والعباد الواعيين. انا عندي اصحابي كامل راهم خرجوا، كامل اللي نعرفهم واللي عندهم شويه في الراس واللي واعيين بالوضع في الجزائر خرجوا. دونك شكون اللي يبقى هذاك المذلول، يبقى هذاك اللي يحب الشعارات ويحب الكذب ويحب الفساد، بس هذاك الفساد هو اللي يساعده. دونك يبقى هو ثم في الجزائر يحب الانبطاح، هذوك هما اللي راهم في الجزائر.
صافي مالو. لا شوف لا اخي الخبر، باش نكونوا يعني باش نكونوا واقعيين وباش نفهموا كلنا، حتى المغاربه يفهمونا. المسكين هو اللي باقي في الجزائر، اللي ما يقدرش يحرق، ما يقدرش يعمل فيزا وما يقدرش، هذاك مسكين، هذاك والله هذاك مغلوب. ولكن ولاد الحرام راهم في فرنسا، راهم في برباس، في باريس، في ليون، هذوك كلاب الكبرانات عايشين حياه يعني. لا مستفاد يعني، عايش هكذا ويزيد يقول لك الجزائر. وي هذه الطائره في خدمه من ها انتم؟ هذيك اللي قالت لك ذاك النهار انت ارهابي، بنبطوش تاع بنبطوش هذه الطائره. شو الطائره في خدمه من؟ فين ما كانت الطاكسي ديال البوليزاريو هي من الطائرات الجزائريه، ها في خدمه من، وتجي وحده من البوليزاريو تقول فتيحه هذا راه يحكي لك على الواقع الاقتصادي. شوفي هذا انسان، هذا مزيان يجي لعندك لللايف دائما، لانه راه يحكي. سولتو هذا الشيء اللي قلت ليه، قلتو ما تيقونيش انا نزيد، لانه انسان تاع الميدان. شوف والله شوفي الوضع اسوء من واش راكي انا ما نقدرش والله نخدموا على هذا الشيء. مرحبا بكم. غنكمل كارمينا اللي كنت كنهضر ليك على ليلات دو كريدي. انا منين بدات الجزائر كتخسر بمعنى الكلمه. دابا كتعامل مع اي دوله كتعامل معها برساله اعتماد. اما الا كانت الثقه في الكليان كدير معاه كدير فيرمون كيخلصك، كاين اللي كيخلصك قبل. الجزائر الدوله الوحيده، واسمعوني مزيان لان معايا واحد يكذبني الكبير، الا قلت شي حاجه ماشي في المستوى كذبني. انا غنبيع عليك، انا كنعرفك عندك فلوس وغادي تخلصني، وانا غادي ندير لك رساله اعتماد. رساله الاعتماد كتكون باغ بونك، سميتها ال سي بالانجلي ليتر دو كريدي بالفرنسي باش تسهل عليكم. انا فاتحه الشركه ديالي غادي نعطيك السلعه وعندي فيها لك دوك الفلوس 60 يوم 90 يوم، يعني ممكن تستعملهم شي حاجه منهم تستعملها في بلادك. جزائر انا واخا نعطيه 60 يوم قالت لك الدوله لا سيدي غير يوصلوا الوراق خصو يخلص. علاش؟ لحقاش الابناك ما عندهاش الفلوس ما تخرج برا، داكشي عندها محدود. وملي كتوصل عندك الدوله لهذا المستوى كيفاش بغيتي اقتصاد كيزيد؟ لحقاش حتى داكشي التعامل ديال الغاز اللي كتعامل مع الدول النص ديال داكشي مهرب كتستافد منه، لان بحال قلتي الخوصصه فيه كثر الخوصصه من ديال الدوله الجزائريه. صحح لي الله يرحم والديك الا قلتي كذبه كذبني. راكي شوفي راكي تهضري هذه الحاجه اللي نورمالمون يفهموها لي زالجيريا، يفهموها الجزائريين، باللي اخوه المغربيين راهم فاهمين الوضع في الجزائر احسن من الجزائريين في حد ذاتهم. نورمالمون هذه يحطوها نورمالمون يجيو يدخلوا لي لايف تاعكم ويتعلموا ويفهموا كيفاش راهي تمشي الجزائر. فهمتيني الاخت؟ نورمالمون يدخلوا لي لايف ويتعلموا، في عوض ما يجيو يدخلوا يسبوا ولا كيما هذاك عماره هذاك. بنفهمكم شتي كيفاش العقليه تاعهم لي زالجيريا كيبداو يهربوا، يبدا يدور لك منا هذوك يعيطوا لهم منافقين، باسكو لا بليبار سي منافقين. تالمو يهرب من الحقيقه، يهرب حتى من الواقع تاعو. دونك يبدا يهرب من الواقع تاعو، يبدا يهضر لك نامبورت كوا، يبداو يهضروا على الدين وحنايا ومسلمين وجو سي با كوا، ويبداو كي تبدا يطيح له في السؤال في الصميم وتلحقي له في الصميم يبدا يهضر لك، يهرب لك منا ومنا. ولكن الخبير اسمح لي الكثير فيهم ماشي لانهم اغبياء ولانهم عندهم مصالح، لكن علاش يتهرب؟ لانه عنده مصالح. المصلحه تاعو كما قلت لك. اي واحد يقول الحقيقه والله يتقبل الطرف الاخر ولا يتقبل الراي الاخر بالنسبه لهم خاين. فهمتني؟ دونك هو باه ما يتخونش، باه يجذب منا ومنا. شتي يلعب كما يقولوا حنا يحكم العصا من الوسط. اني بيان نقول باللي المغاربه خاوتنا ومنا بصح كون يطيحوا في يدي كما نقولوا حنا في لايف ولا ذاك، نبدا انا نجرح باه نبدا نجيب منا ومنا جور نجيب منا ومنا المسانده كما يقولوها. ولا يقولوا مع الرابحه في الجزائر، يقول لك مع الرابحه. فوالا هذه الاخوه تسمحوا لي انا راح طيح لي لا شارج وراني دون ان اندروا ما نقدرش نشارج التليفون. ان شاء الله شكرا عزيزي. يعطيك الصحه. شكرا من الخبير. صافي بليزير نلقى ولاد بلادي بهذا الوعي ويهضروا